السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله نشرح l'exercice 2 de physique statistique. Alors فيها l'exercice 2 بغيت لكم يمكن لكم تنقلوه إلا ما تيحضرش بشي حاجة. Alors تيقول لك عندنا واحد solide فيه ان بارتيكول دو سي دي بلس. هاد السوليد هذا فيه دو زيتا بسي موان و بسي بلس. هاد بسي موان و بسي بلس تميزو بين انرجي او بلس او موان و بلس. اول حاجه خصنا نقلبوا على او بلس و موان. كنديرو نقلبوا على او بلس و موان، خصنا نقلبوا اولا على الهاميلتونيان. الهاميلتونيان تتعطى من هاد العلاقه هادي. الهاميلتونيان تساوي موان غاما اش سكالير اس. اش هي الشون مغنيتيك et S est un moment cinétique de spin. Alors, H, تنعتبروه selon OZ. Alors, hamiltonien H تساوي موان غاما H OZ scalaire. هاد S عندها 3 composants S EX SX EX plus SY Y plus SZ EZ. Alors, moins gamma H OZ scalaire OX 0 EZ scalaire OY 0 EZ scalaire EZ هي 1. H S Z قلنا S Z. S Z شحال تساوي؟ S Z تساوي هي H بار فوا سيغما Z. السيغما Z هي ماتريس دو باولي. هاد السيغما هادي تساوي بلس موان 1 0 0 يعني دياغونال. دونك هاميلتونيان اش شحال تساوي موان غاما اش بار موان 1 0 1 0. ملي لقينا الهاميلتونيان خصنا نقلبو على لينيرجي. اعتبر هنا بلس وهنا الموان. هادي ماتريس دو باولي دو دو. اذا خصنا نقلبو على لينيرجي ديال ليطا بسي موان و ليطا بسي بلس. كنديرو لها انا تنعرفو ان باش نقلبو على لينيرجي خصنا نقلبو على لي فالور بروبر. لي فالور بروبر تيمثلو هما لينيرجي او بلس و موان. داكوغ. هاد الماتريس هادي كما تنشوفو انها دياغوناليزي. اذا دونك هاد موان غاما اش بار هي او بلس هي لي فالور بروبر ديال سي بلس، و موان غاما اش بار هي لي فالور دونيرجي لي فالور بروبر دونيرجي سي موان. موان اش بار هاكا و بلس و موان تساوي هي غاما اش بار. دابا جبنا لينيرجي. ندوز السؤال الاول اللي تيقول لك كاين ناتور دو ستاتيستيك دو سوليد سيغما. حنا عندنا شحال من ستاتيستيك؟ عندنا 3 ستاتيستيك. عندنا ميكرو كانونيك كانونيك اي غران كانونيك. ميكرو كانونيك على تيطبق الميكرو كانونيك على لي سوليد او لي سيستيم ايزولي، يعني تكون عندهم واحد او كونستانت او توتال تيكال كونستانت. و السيستيم كانونيك تكون او توتال ديفيرون دو كونستانت، يعني تكون متغير. الوغ هما ديجا في ليكزيرسيس قالوا لنا ان او اي فيكسي. دونك لا ناتور دو ستاتيستيك اي ميكرو كانونيك. صافا نجاوبو عليها شفويا. ندوز السؤال 1 بي calcule le nombre n plus et n moins en fonction de n et m. اولا خصنا نحسبو لينيرجي ديال التوتال. التوتال شحال تساوي؟ عندنا
عندنا هنا عندنا ان بلس ان بارتيكول رمزوا لها ب ان بلس ليطا بسي بلس، وعندنا عندنا ان موان ليطا بسي موان. اذا لا سوم نضربو ان موان في او موان بلس ان بلس في او بلس. هذه هي انرجي توتال دو سيستيم هي كونستانت، هادشي كونستانت. اذا نجيو لهنا نديروها ان موان غاما اش بار بلس موان هادي ان بلس غاما اش بار. نعملو ب ان موان موان ان بلس غاما اش بار. هادي هي او توتال، هادي هي الديبلاسمون ان غاما اش بار تيكال كونستانت بطبيعة الحال، حيت حنا ديجا قالولنا او كونستانت. داكوغ هما قالولنا السؤال بين كالكول نومبر دو ان بلس ان موان اون فونكسيون دو ان اي ان. اذا ان شحال تساوي عندنا ان؟ تساوي هي ان موان ان بلس، وعندنا النومبر توتال تساوي ان بلس ان موان. الوغ كون نديرو نجبدوها سي تري سامبل، نجبدو ان بلس من هنا ونعوضوها هنايا. ان بلس هنا شحال تساوي، ولا ان موان شحال تساوي؟ تساوي هي ان بلس هاد ان موان نجيو نعوضوها هنايا تساوي ان بلس ان موان تتساوي هي هادي كما قلنا ان بلس. دونك ان بلس نجمعو هادو ان تساوي دو ان بلس موان بلس ان. أظن هادشي كامل دو ان بلس تتساوي ان موان ان سيغ هادي نرجعوها لهنا تولي دو. ان موان شحال تتساوي كما نجبدوها من هنايا تساوي ان موان ان بلس تساوي كما نديروها ان موان ام سيغ دو. شحال تيساوي دو زين موان ان موان ان بلس هاد الموان تقل هاد الموان تولي بلس ام سيغ دو، هي ان بلس ام سيغ دو. هادشي غادي مزيان. دونك نديرو واحد الريزومي هنا ان بلس إتيكال ان موان ام سيغ دو، و ان بلس ان موان إتيكال ان بلس ام سيغ دو. داكوغ هذا هو السؤال واحد بي. ندوز السؤال دو ا. calculer le nombre de complexions possibles oméga n m de solide. Alors في السيستم ميكروكانونيك كنستعملو العلاقة اوميغا ان تتساوي لا نومبر توتال دو بارتيكول مقسوم على لا نومبر ان بلس في ليطا بسي بلس فاكتوريال فوا ان موان النومبر دو بارتيكول في ليطا ان بسي موان فاكتوريال. علاقة ساهلة. هادشي شنو تيساوي؟ نعوضو ان بلس و ان موان بهاد العلاقة اللي جبنا من هنا. هادشي اللي جبنا من هنايا شنو يولي عندنا؟ ان فاكتوريال ان بلس ان سيغ دو فاكتوريال ان موان ام سيغ دو فاكتوريال. هادشي واضح.
Alors نكملو درنا دو A نديرو دو P donner donner la probabilité P de Cn en complexion Cn de système N des ions UD+. Alors P de Cn est égal à 1. هذه دائما هذه سي ستاتيك دو ميكرو كانونيك واحد على اوميغا ان ان حاجة تساوي هي واحد على ان فاكتوريال ام ان بلس ان سور دو فاكتوريال ان موان ان سور دو فاكتوريال. إذا هذا نطلع الفوق نولي n plus n sur 2 factoriel n moins m sur 2 factoriel كامل sur n factoriel factoriel. Donc إذا P de Cn est égal n plus m factoriel sur 2 avec n moins n sur 2 factoriel sur n le nombre total de particules n factoriel. Donc هذا كان السؤال de P. عنده سؤال de C. Calculer la probabilité P plus, P moins du P d'état Psi plus, Psi moins respectivement. Alors de C, on calcule P plus et P moins. D'accord. Quand on calcule P plus هو le nombre de particules d'état P plus مقسومة على النومبر total. و P moins هو le nombre de particules Psi moins مقسومة على النومبر total اللي هو N. Alors Psi plus est égal à N plus sur N nombre total. هادي. و P moins est égal à N moins sur N. كما تعرفوا نتأكدوا من العلاقة لا somme de probabilité شحال تساوي دائما تساوي 1 P plus P moins est égal à N plus على N plus N moins على N est égal à 1. هاد الريلاسيون عندنا صحيحة. Alors ندوزو للكيستيون question 3. A, calculer l'entropie C de Nm, on utilise la formule C1 pour le grand nombre de n, savoir log de n factoriel est égal à 1 log de n. Alors, résultat 3A. تعرفوا أن l'entropie تساوي سهل SNM est égal à log ديال أوميغا n. أوميغا n très simple. هذه تساوي هادشي log. نعوضو برك العلاقة اللي بين هنايا ما هي log de n factoriel مقسومة على n plus n sur 2 factoriel مضروبة n moins n sur 2 factoriel. نطبقو العلاقة ديال log سهلة. log ديال ديفيزور شحال يساوي log de n factoriel moins log ديال log ديال هادو الثانيين هادو n plus grand n sur 2 factoriel مضروبة هادشي كامل مضروبة في n moins n sur 2 factoriel. alors هادشي حاجة تساوي log de n كما هي factoriel moins log يعني هادو البرودوي ديال log هو لا somme log de n plus n sur 2 factoriel plus هاد المعادلة تولي موان log n moins n sur 2 factoriel.
شحال تساوي كما قلنا. كاين واحد الفورميل اللي هي فورميل ديال سترينغ تقول لك ان لوغ اي لوغ دو تيكون عندنا ان سي تري كرون، ما يمكنناش نحسبوها ان فاكتوريال، ما يمكنناش نحسبوها بالكالكولاتريس، اذا تنستعملوا هاد الفورميل هادي اللي هي لوغ دو ان فاكتوريال لوغ دو ان لا كما كانت بغات تكون. هاد ان فاكتوريال تساوي ا لوغ دو ا موان ا. اجيو نطبقو هنايا. ها هي فورميل ديال سترينغ هي مشهوره باش تسامبليفيني لي فيل اللي نطبقوه هنا تولي ان لوغ دو ان موان ان. نجيو عاوتاني نطبقوه هنايا شنو تولي لنا ان بلس ام سيغ دو. هاد ان بلس ام سيغ دو تمثل بحال تمثل ا هادي لوغ دو ان بلس ام سيغ دو موان مع هاد المو هادي تولي بلس ان ام سيغ دو. بقاتلنا هادي حتى هي موان ان موان ام سيغ دو log de n moins n sur 2. شنو باقي لنا موان عاوتاني n moins n sur 2. الوغ شحال تساوي نرجعو لهنا n log de n نبقى هي هاديك نقدرو نسامبليفيو نزيدو نسامبليفيو الحساب ومن نبقاو حل هنا. هادي هي الفورميل ديال سي اللي هي لونطروبي تساوي n log de n moins n moins n plus m sur 2 log de n plus m sur 2 n plus sur 2 plus n plus m sur 2 moins n moins m sur 2 log de n moins m sur 2. هنا كاين plus désolé n moins n sur. نقدروا نخليوه هكا، نقدروا نزيدو نسامبليفيو الحساب. الحساب شنو طالب لنا واش نحسبوها نقدر يقول لك حسبها اون فونكسيون دو بي بلس و بي موان، يعني بزاف ديال مومو قال لك ما قال لك والو حسبها اون فونكسيون دو ان. ما نخليوه هكا. الوغ هذا كان السؤال 3. ندوزو واحد السؤال الوغ بقالنا واحد السؤال اللي هو درتو البروف في التي دي، هو قالت لك حسب تيرون اس سي سيغ تيرون. هاد السؤال من غنجيبو. هادي هي لينيرجي، هادي نعتبرو لينيرجي انتيغ. حنا نعرفو في الترموديناميك ان دي اي هي هادي راه بحال غير سامبول صافي. دي اي تساوي موان بي ديال في بلس كونت دي شالور. الوغ نعرفو حاجة أخرى أن دابا الديريفي ديال لونتروبي تساوي كي سيغ تي، شي راه الترموديناميك راه باين. الوغ غنجيو نعوضو شنو جا عطا هادشي إس كي داتا كي تساوي تي دي اس. مزيان نجيو نعوضو هنايا دي اي تساوي موان بي دي في بلس تي دي اس. الوغ شنو هادشي دي اس غنخرجو دي اس. دي اس تساوي دي اي sur t plus p sur t dv. alors نشوف على العلاقة هادي s شنو اللي فيها فاريابل u و v. alors s dans le variable ديالها هو u et v. donc dérivé ديال s اش تساوي هي الديريفي ديال s par rapport à u v constante du u plus de s dérivé de s par rapport à v
اس كونستانت، اس كونستانت، يو كونستانت، دي في. الوغ غنديرو واحد المقارنة بين هادشي و هادشي. واش تساوي هي هادا نكتبوها 1 sur t d de i plus p sur t d de v. الوغ هادي تساوي هادي تساوي هادي، اذا هاد الكونتيتي هادي تساوي هادي. اذا من الاخر غنجبدو هاد العلاقة هادي اللي هي اس هادي تساوي 1 sur t tout simplement مع v اللي هي الفوليوم كونستانت اي راه هي هاد او هادي راه هي لينيرجي انترن. في الترموديناميك كنا نقولو انرجي انترن، يعني غير سامبول صافي. نقدر نكتبو بحال هكا غير باش نرجعو للترموديناميك باش نفهمو صافي 1 sur t. الوغ هذا هو الكيستيون اللي حطت البروف في السبورة وخلاتو في اخر الحصة. المهم حنا سالينا ليكزيرسيس. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.